مساء الخير يا شباب، معكم سعيد المصري من اسبانيا. النهارده عايز اكلمكم على تعديل القوانين للمهاجرين من 3 سنين سنتين بس. يعني ايه من 3 سنين لسنتين بس؟ يعني الاول كنت بتدخل البلد بفيزا سياحه او بتيجي فيزا ستادي او بتيجي عن طريق البحر، تكسر فيزا وبتقعد في البلد، لازم تقعد 3 سنين وبعد كده تبتدي تعدل الاوضاع بتاع الورق بتاعك. دلوقتي انت بتقعد سنتين بس وتعدل اوضاعك. والاول كان بعد الثلاث سنين المفروض ان انت تجيب عقد عمل مفتوح عشان يديك فيزا سنه وبعديها سنتين وبعد كده سنتين وبعدين يديك الخمس سنين المفتوحه. دلوقتي سنتين بس وبعد السنتين بتعدل اوضاعك. قانون العمل الجديد ان انت تجيب عقد عمل 3 شهور فيما اعلى تاخد بيهم فيزا سنه فيزا عمل، وبعد كده يديك 4 سنين فيزا عمل وبعديها 5 سنين فيزا مفتوحه، وبعد كده تقدم على الباسبور الاسباني. هكلمكم تاني على تعديل القوانين. عندنا قوانين كتير اتعدلت لازم اكلمكم فيها، مهمه جدا للناس اللي شغاله هنا وللناس اللي في اوروبا اللي ما عندهاش تعديل اوضاع وعايزه تيجي بلد فيها تعديل. هكلمكم فيها في الفيديوهات الجايه. اللي عنده حاجه يكتبها لي في الكومنتات، هستناكم. سلام.